في 30 من نوفمبر لعام 1874 شهد قصر بلينهام العريق في مقاطعة أكسفوردشاير البريطانية ولادة طفل سيصبح لاحقاً أحد أبرز الوجوه السياسية والعسكرية في القرن العشرين، وينستون تشرشل. هذا الرجل عاصر وشارك في صياغة أحداث كبرى غيرت وجه العالم، بدءاً من الحرب العالمية الأولى مروراً بالحرب العالمية الثانية ووصولاً إلى عتبات الحرب الباردة. ولد وينستون لعائلة بريطانية من النبلاء، فوالده هو اللورد راندولف تشرشل الذي كان يشغل منصب عضو في البرلمان عن حزب المحافظين، بينما كانت والدته جيني جيروم ابنة لرجل أعمال أمريكي ثري. وعلى الرغم من المكانة الاجتماعية المرموقة التي حظيت بها العائلة، إلا أنها كانت تعاني باستمرار من أزمات مالية وتراكم للديون، وهي معضلة رافقت وينستون تشرشل نفسه في مراحل كثيرة من حياته الشخصية رغم تدفق الأموال عليه لاحقاً. لم يكن وينستون طفلاً متميزاً في مقاعد الدراسة، بل وصفت بداياته التعليمية بالمتعثرة والفاشلة. وبعد إتمامه المرحلة الثانوية تطلع للالتحاق بالكلية العسكرية الملكية في ساندهurst، إلا أنه رسب في اختبارات القبول لمرتين متتاليتين، وفي المحاولة الثالثة نجح في الانضمام إليها ليتخرج بعد عام كامل كضابط برتبة ملازم ثان في سلاح الفرسان بالجيش البريطاني عام 1895. في العام نفسه أرسل تشرشل في مهمة عسكرية إلى جزر البحر الكاريبي، وتحديداً إلى كوبا، ليراقب المعارك جنباً إلى جنب مع القوات الإسبانية ضد المقاتلين الكوبيين الساعين للاستقلال، حيث عمل هناك بصفة مراقب عسكري ومراسل صحفي. عقب انتهاء مهمته في كوبا توجه تشرشل إلى الولايات المتحدة الأمريكية موطن والدته، حيث أمضى وقتاً في نيويورك ومدن أخرى. هذه الزيارة تركت في نفسه أثراً عميقاً، وأكسبته فهماً دقيقاً للمجتمع الأمريكي وثقافته، وهو أمر شكل ركيزة أساسية دعمت قراراته السياسية في المستقبل. تلت ذلك مرحلة عسكرية حافلة تنقل فيها تشرشل بين الهند والسودان وجنوب إفريقيا، وخلال هذه السنوات برزت موهبته في الكتابة والصحافة، فألف كتباً وثقت تلك الحروب، ونال شهرة واسعة كجندي شجاع وكاتب بارع. استثمر تشرشل هذه الشهرة بذكاء عند عودته إلى بريطانيا ليمهد بها طريقه نحو معترك السياسة، فترشح لانتخابات البرلمان البريطاني عام 1900 ونجح في الفوز بمقعد عن حزب المحافظين وهو في 26 من عمره، ليبدأ من هناك مسيرته الطويلة داخل أروقة الحكم. بعد دخوله البرلمان البريطاني مع مطلع القرن العشرين، لم يدم مكوث وينستون تشرشل طويلاً في صفوف حزب المحافظين، إذ سرعان ما انقلب عليهم نتيجة خلافات حول السياسات التجارية، ليعلن انضمامه إلى الحزب الليبرالي عام 1904. هذا التحول السياسي الجريء فتح أمامه آفاقاً جديدة، وتوالى صعوده في المناصب الحكومية بفضل فصاحته وقدرته العالية على الخطابة وإقناع الجماهير. وفي عام 1908 شهدت حياته الشخصية حدثاً محورياً اعتبره تشرشل لاحقاً أعظم إنجازاته، وهو زواجه من السيدة كليمنتين هوزير، التي شكلت له سنداً عاطفياً وسياسياً لا يتزعزع، وكانت الجدار المنيع الذي ساعده على مواجهة نوبات الاكتئاب الحادة والمتكررة التي لاحقته طوال مسيرته. استمر الطموح السياسي لتشرشل في النمو، فعين وزيراً للداخلية عام 1910 قبل أن يتقلد في العام التالي منصب اللورد الأول للأدميرالية، ليصبح المسؤول الأول عن الأسطول البحري البريطاني الذي كان يمثل آنذاك القوة البحرية الضاربة والأقوى على مستوى العالم. وكان تشرشل أصغر من تولى هذا المنصب الرفيع. أظهر في وزارته نزعة تحديثية واضحة، إذ أشرف بنفسه على مشروع استراتيجي ضخم لتحويل محركات سفن الأسطول الملكي من العمل بالفحم الحجري إلى الاعتماد على وقود الديزل، مما ضاعف من سرعة وكفاءة السفن الحربية البريطانية قبيل اندلاع الحرب العالمية الأولى.
ومع اشتعال شرارة تلك الحرب العظمى، قاد تشرشل توجهاً عسكرياً طموحاً يهدف إلى إخراج الإمبراطورية العثمانية من الصراع وفتح ممر بحري آمن نحو الإمبراطورية الروسية. تلخصت الخطة في السيطرة على مضيق الدردنيل الاستراتيجي الذي يربط البحر الأسود بالبحر الأبيض المتوسط. انطلقت الحملة العسكرية المعروفة باسم حملة غاليبولي في أوائل عام 1915، لكنها واجهت مقاومة شرسة وباسلة من القوات العثمانية اربكت حسابات الحلفاء. انتهت هذه المغامرة العسكرية بكارثة مأساوية وانسحاب مهين لبريطانيا وحلفائها بعد تكبدهم خسائر بشرية كبيرة تجاوزت 300 ألف جندي بين قتيل وجريح. حمل تشرشل المسؤولية المباشرة عن هذا الإخفاق الذريع، فجرد من منصبه في وزارة الأسطول، وتحولت ذكرى غاليبولي إلى بقعة سوداء في تاريخه المهني كادت أن تقضي على مستقبله السياسي تماماً. ورغم هذه الانتكاسة القاسية، أظهر تشرشل مرونة لافتة وعاد تدريجياً لخدمة الحكومة الائتلافية عبر توليه مناصب متعددة، كان من أبرزها وزارة الذخيرة ووزارة الحرب والطيران. وخلال هذه الفترة أشرف شخصياً على تمويل وتطوير مشروع بريطاني سري لإنتاج العربات المدرعة، هي الدبابات الأولى التي ظهرت في ميادين القتال الحديثة، وكان لها دور حاسم في كسر جمود الجبهات وإنهاء الحرب لصالح الحلفاء. عقب توقيع الهدنة التي وضعت أوزار الحرب العالمية الأولى، استمر وينستون تشرشل في أداء أدوار مثيرة للجدل من موقعه كوزير للحربية، حيث كان أحد المحركين الرئيسيين للمحاولات البريطانية الرامية للتدخل في الحرب الأهلية الروسية ودعم القوى المناهضة للمد البولشفي بهدف إجهاض الثورة الشيوعية في مهدها، وهي مساع باءت بالفشل في نهاية المطاف. وفي عام 1921 انتقل تشرشل لتولي وزارة المستعمرات، حيث لعب دورا بارزا في صياغة المعاهدة الأنجلو إيرلندية التي منحت إيرلندا الجنوبية استقلالها الذاتي كدولة حرة، وهي الخطوة التي اعتبرها المؤرخون بداية لسلسلة من التفكك التدريجي الذي أصاب جسد الإمبراطورية البريطانية الواسعة في عقود لاحقة. لم تدم الاستعراضات السياسية لتشرشل، إذ عصفت به رياح التغيير في انتخابات عام 1922 وفقد مقعده البرلماني. قاد هذا الإخفاق إلى إعادة تقييم مواقفه، فانقلب على الحزب الليبرالي ووجه انتقادات لاذعة لحكومة حزب العمال الصاعدة، ليقرر في النهاية العودة إلى جذوره السياسية والانضمام مجدداً إلى حزب المحافظين. وبحلول عام 1924 عين تشرشل في المنصب الذي كان يشغله والده سابقاً، مستشاراً للخزانة العامة، غير أن تجربته في هذا الموقع الاقتصادي الرفيع جاءت مصحوبة بإخفاقات مروعة نتيجة تبنيه لسياسة نقدية صارمة أعادت ربط العملة البريطانية الجنيه الاسترليني بالغطاء الذهبي بمعايير ما قبل الحرب. أدى هذا القرار الاستراتيجي غير المدروس إلى تقييد الإنفاق الحكومي وربطه المباشر باحتياطيات الدولة من المعدن الأصفر، مما تسبب في انكماش مالي حاد وتراجع في السيولة النقدية لدى المصارف البريطانية. تزامنت هذه الأزمة مع بداية الركود الاقتصادي العالمي الكبير، فدخلت البلاد في موجة عاتية من الكساد والبطالة، مما جعل من تشرشل أحد أكثر الشخصيات السياسية تعرضاً للنقد والسخط الشعبي في تلك الحقبة، بعد أن حمل مسؤولية إدخال جيل كامل من العمال البريطانيين إلى نفق الفقر. كانت النتيجة الطبيعية لهذه الإخفاقات المتراكمة هي خسارة حزب المحافظين لانتخابات عام 1929، وجاءت معها التصفية السياسية لتشرشل داخل حزبه ليجد نفسه مقصياً عن الحياة العامة والقرار السياسي لمدة ناهزت 10 سنوات كاملة، عرفت تاريخياً بسنوات البرية. قضى تشرشل هذه العزلة الطويلة في منزله الريفي يعاني من الإحباط ونوبات الاكتئاب، لكنه استثمر وقته في الرسم وتأليف موسوعات تاريخية ضخمة. هذه القراءة المعمقة للتاريخ
والاطلاع الواسع على سير النزاعات الأوروبية السابقة صقلت تفكيره الاستراتيجي، وجعلاه يرقب من بعيد الغيوم السوداء التي بدأت تتشكل في سماء القارة العجوز مع التغيرات السياسية المتسارعة في ألمانيا. خلال سنوات عزلة وينستون تشرشل في ثلاثينيات القرن الماضي، كان المشهد السياسي في أوروبا يمر بتحولات جذرية وعاصفة، إذ نجح أدولف هتلر في الوصول إلى سدة الحكم في ألمانيا عام 1933، وبدأ فوراً في تنفيذ برنامج واسع وسري لإعادة تسليح البلاد وتطوير ترسانتها العسكرية. وبفضل قراءته العميقة للتاريخ وفهمه لآليات صعود الأنظمة التوسعية، كان تشرشل من أوائل السياسيين البريطانيين الذين أدركوا أبعاد هذا التحول الخطر، فبدأ عبر مقالاته وخطاباته في البرلمان يطلق صيحات التحذير من خطورة العقيدة النازية والتطلعات العدوانية التي تتبناها برلين، منتقداً بشدة سياسة التهدئة والمهادنة التي اتبعتها الحكومة البريطانية آنذاك. لم تحظى تحذيرات تشرشل المتكررة بقبول واسع لدى الشارع البريطاني أو النخبة الحاكمة في البداية، إذ كانت جراح الحرب العالمية الأولى ما تزال غائرة في وجدان المجتمع، ولم يكن أحد في بريطانيا أو أوروبا مستعداً للتفكير في احتمالية الانزلاق نحو نزاع مسلح جديد، مما أبقى تشرشل وحيداً في الظل ومتهماً من قبل البعض بإثارة المخاوف، غير أن أحداث الواقع سرعان ما صدمت الجميع. وتأكدت مخاوف تشرشل عندما بدأ هتلر في تنفيذ مخططاته التوسعية وضم النمسا وأجزاء من تشيكوسلوفاكيا، لتستيقظ القارة العجوز على حقيقة الخطر الداهم. أعادت هذه التطورات المتسارعة وينستون تشرشل إلى الواجهة السياسية مجدداً، فعقب اندلاع الحرب العالمية الثانية رسمياً في سبتمبر من عام 1939، واستجابة للضغط الشعبي والسياسي، أعيد تعيينه في منصبه القديم للورداً أولاً للأدميرالية ووزيراً للأسطول. بادر تشرشل فوراً بطرح أفكار هجومية، كان أبرزها السيطرة على ميناء نارفيك في النرويج لقطع إمدادات خام الحديد الحيوي عن المصانع الألمانية. ورغم فشل هذه العملية واجتياح القوات النازية للنرويج كاملة، إلا أن التبعات السياسية لهذا الإخفاق لم تقع على عاتق تشرشل، بل عصفت برئيس الوزراء نيفل تشامبرلين، الذي واجه ضغوطاً هائلة وانتقادات لاذعة بسبب فشل سياساته السلمية، مما أجبره على تقديم استقالته بعد رفض حزب العمل الدخول في أي حكومة ائتلافية تحت قيادته. انحصرت خيارات خلافة تشامبرلين بين شخصيتين، وينستون تشرشل واللورد هاليفاكس، ومع اعتذار الأخير عن قبول المنصب، توجه تشامبرلين إلى قصر باكنغهام في 10 من مايو لعام 1940، وقدم استقالته رسمياً للملك جورج السادس، مشيراً عليه باستدعاء تشرشل لتشكيل حكومة إنقاذ وطني. وهكذا تولى وينستون تشرشل رئاسة وزراء بريطانيا في أدق وأخطر أزمة وجودية واجهتها البلاد في تاريخها الحديث، حيث بات مصير الإمبراطورية معلقاً بقراراته في وقت كانت فيه القوات الألمانية تكتسح الجبهات الغربية بسرعة فارقة. تولى وينستون تشرشل رئاسة الوزراء في وقت كانت فيه القارة الأوروبية تشهد انهياراً عسكرياً متسارعاً، إذ تزامنت بداية عهده مع الاجتياح الألماني الصاعق لكل من هولندا وبلجيكا وفرنسا. واجه تشرشل هذه الساعات العصيبة بالتنقل المستمر بين لندن وباريس، محاولاً بكل قوته إبقاء الفرنسيين في دائرة النزاع، إلا أن الجيش الفرنسي انهار بسرعة فاقت كل التوقعات أمام الآلة العسكرية الألمانية. وأمام هذا الواقع المرير، اتخذت القيادة البريطانية قراراً استراتيجياً حاسماً بعدم استنزاف ما تبقى من مواردها العسكرية في معركة خاسرة على الأراضي الفرنسية، والتركيز بدلاً من ذلك على سحب قواتها قبل أن يتمكن الألمان من إبادتها بالكامل. تجسد هذا القرار في ملحمة إجلاء دنكرك الشهيرة، وهي عملية عسكرية معقدة شارك فيها الأسطول الملكي البريطاني إلى جانب مئات السفن والزوارق المدنية والتجارية، ونجحت في سحب أكثر من 340 ألف جندي من قوات الحلفاء عبر بحر المانش.
ورغم أن هذا الانسحاب كان يمثل من الناحية العسكرية تراجعاً جلياً، إلا أن تشرشل استثمره كإنجاز معنوي كبير أعاد تنظيم الصفوف، ووفر لبريطانيا مئات الآلاف من الجنود المدربين القادرين على التصدي للغزو الألماني المتوقع والمشاركة لاحقاً في العمليات الحربية في شمال إفريقيا. ومع تحقيق هذا النجاح المعنوي، تحرك تشرشل بحزم لتهدئة الجبهة الداخلية وإسكات الأصوات السياسية المعارضة داخل حكومته التي كانت تميل لعقد اتفاقية سلام مع ألمانيا، وعلى رأسها اللورد هاليفاكس، ليتفرغ تشرشل تماماً لتنظيم الخطوط الدفاعية للبلاد. وضعت الحرب أمام تشرشل أمام اختبارات أخلاقية واستراتيجية بالغة التعقيد، لعل أبرزها قصة الأسطول البحري الفرنسي. فعلى الرغم من سقوط فرنسا، كان لجيشها أسطول بحري ضخم يرابط في ميناء المرسى الكبير في الجزائر. تملكت بريطانيا مخاوف حقيقية من أن تقع هذه السفن الحربية تحت سيطرة هتلر، مما قد يمنحه السيادة الكاملة على البحر المتوسط ويهدد قناة السويس. وأمام هذه المعضلة، وجه تشرشل إنذاراً صارماً لقيادة الأسطول الفرنسي يخيرها بين الانضمام للحلفاء أو الإبحار نحو موالئ محايدة. ولما رفض القائد الفرنسي هذه الشروط، أصدر تشرشل أوامره للقطع البحرية البريطانية بفتح النار في مطلع يوليو عام 1940. أسفرت هذه الضربات على إغراق بارجة فرنسية وإصابة سفن أخرى ومقتل نحو 1300 بحار فرنسي. هذا التصرف العنيف ضد قوات كانت حتى أمس القريب حليفة لبريطانيا أثار موجة من الاستهجان والنقد، لكنه في الوقت ذاته عكس طبيعة التفكير الاستراتيجي الصارم لتشرشل، الذي كان يضع المصالح الحيوية البريطانية وحماية الأمن القومي فوق أي اعتبارات دبلوماسية أو عهود سابقة في أوقات الأزمات الوجودية. عقب سقوط فرنسا، وجهت ألمانيا النازية ثقلها العسكري نحو بريطانيا، واستهلت خطتها بغارات جوية مكثفة بهدف تدمير سلاح الجو الملكي وتمهيد الطريق لغزو بري محتمل. غير أن بريطانيا كانت قد استعدت لهذه المواجهة عبر تشييد أول شبكة دفاع جوي متكاملة ومنظمة في العالم، عرفت باسم نظام داودينغ، نسبة إلى قائد سلاح الجو هير داودينغ. نجح هذا النظام بالتعاون مع بسالة الطيارين البريطانيين في التصدي لطائرات اللوفتوافا الألمانية وإفشال مخططاتها في معركة بريطانيا الجوية الشهيرة. ورغم نجاح القاذفات الألمانية في إلحاق دمار واسع بالعاصمة لندن عبر قصفها بآلاف القنابل، إلا أن النتيجة الاستراتيجية النهائية مالت لصالح الدفاعات البريطانية. نجح تشرشل في حشد الرأي العام الداخلي وراء قراراته لمواصلة القتال وعدم الاستسلام، وألقى مجموعة من أبرز خطاباته السياسية التي صاغت صورته في الوجدان الجمعي كقائد وطني منقذ ومحفز للصمود. وفي سبتمبر من عام 1940 تعقد المشهد العسكري بدخول إيطاليا النزاع، إذ أصدر الزعيم الإيطالي بينيتو موسوليني أوامره للقوات المتمركزة في ليبيا بشن هجوم على مصر التي كانت تقع تحت الحماية البريطانية، طمعاً في استغلال انشغال لندن بالجبهة الأوروبية. تمكن الجيش البريطاني من صد هذا الهجوم ببراعة، وشن ضربة مضادة توغل بها داخل الأراضي الليبية، مما دفع هتلر لإرسال فيلق مدرع ألماني بقيادة الجنرال إيرفين رومل لإنقاذ حليفه من الانهيار التام في شمال إفريقيا. أدرك تشرشل بعمق أن الموارد البشرية والاقتصادية لبريطانيا لن تمكنها من تحقيق النصر النهائي بمفردها دون مساندة خارجية حاسمة، فصب جل جهوده الدبلوماسية نحو هدف رئيسي: إقناع الولايات المتحدة الأمريكية بدخول الحرب. امتلك تشرشل أدوات متميزة لإنجاز هذه المهمة، فإلى جانب فصاحته كان يتفهم العقلية الأمريكية جيداً بحكم أصول والدته، ونجح في بناء رابطة قوية وصداقة وثيقة مع الرئيس الأمريكي فرانكلين روزفلت، متبادلاً معه الرسائل السياسية والاستراتيجية بانتظام. أثمرت هذه العلاقات الوثيقة عن تنظيم حملات واسعة لكسب تأييد الرأي العام الأمريكي
ومواجهة جماعات الضغط الداعمة للحياد. وتوجت الجهود بنجاح واشنطن في تمرير برامج الدعم العسكري والاقتصادي السخي والمعروفة بقانون الإعارة والاستئجار، التي أمدت بريطانيا ولاحقاً الاتحاد السوفيتي بالطعام والسلاح والذخيرة. شمل هذا الدعم اللوجستي شريان الحياة الذي مكن بريطانيا من الصمود في وجه الحصار الاقتصادي، وجنبها خيار توقيع سلام اضطراري مع برلين في الوقت الذي كانت فيه المعارك في الصحراء الغربية تزداد شراسة وضراوة حول خطوط الإمداد الحيوية وقناة السويس. شهد شتاء عام 1941 المنعطف الأبرز في مسار الحرب العالمية الثانية. ففي 7 ديسمبر شنت الطائرات اليابانية هجوماً مباغتاً على قاعدة بيرل هاربر البحرية في هاواي، مما دفع الولايات المتحدة الأمريكية لإعلان الحرب على اليابان، وتبعه إعلان أدولف هتلر الحرب على واشنطن. هذا التطور مثل حجر الزاوية الذي طالما انتظره تشرشل، إذ دخلت القوة الاقتصادية والصناعية الكبرى ميدان الصراع رسمياً إلى جانب الحلفاء، وبات انكسار دول المحور مسألة وقت جراء تفوق القدرات البشرية والإنتاجية للمعسكر الحليف، رغم استمرار المعارك العنيفة وتراجع قوات هتلر التدريجي على الجبهة الشرقية أمام السوفيات. وفي خضم هذه الصراعات الواسعة برز كابوس آخر أرق تشرشل كثيراً، وتمثل في هجمات الغواصات الألمانية يو-بوت في المحيط الأطلسي، والتي نجحت في إغراق ملايين الأطنان من خطوط الإمداد الحيوية القادمة من أمريكا، غير أن الكفة مالت لصالح بريطانيا بفضل مجهود استخباراتي معقد شارك فيه فرنسيون وبولنديون، وأفضى إلى فك شفرة الآلة الاتصالات الألمانية الرهيبة إنيغما، مما سمح بتعقب الغواصات وحماية سفن الشحن. ومع تحول دفة الحرب قاد تشرشل بلاده بحنكة سياسية عبر رحلات مكوكية لتنسيق المواقف مع الحلفاء، موازناً بين شراكته الوثيقة مع روزفلت وعلاقته المعقدة والجافة مع الزعيم السوفيتي جوزيف ستالين، التي لم يجمعها سوى المصالح المشتركة والعداء المشترك للنازية. ورغم الهالة البطولية التي أحاطت بتشرشل، إلا أن مسيرته شهدت اتخاذ قرارات تسببت في كوارث إنسانية وصفت بأنها جرائم حرب مسكوت عنها. ففي عام 1942 وعقب احتلال اليابان لبورما وقطع خطوط إمداد الأرز، خشيت الحكومة البريطانية من اجتياح ياباني لإقليم البنغال الهندي، وتفادياً لذلك أمر تشرشل بتطبيق سياسة الأرض المحروقة في المنطقة، فصودرت المحاصيل وأحرقت آلاف الأفدنة. وتزامن هذا القرار مع كوارث طبيعية ضربت المنطقة، مما أسفر عن وقوع مجاعة مروعة حصدت أرواح ما لا يقل عن 3 ملايين إنسان. ووجه المؤرخون الهنديون أصابع الاتهام مباشرة لتشرشل، معتبرين المجاعة عملاً متعمداً، بينما عزاها الإنجليز للظروف الجوية وتبعات الحرب. ولم تقتصر هذه الاستراتيجيات الصارمة على المستعمرات، فمع بدء قاذفات تشرشل شن غارات ليلية مكثفة على المدن الألمانية للضغط على المدنيين. شهد شهر فبراير من عام 1945 واحدة من أبشع العمليات العسكرية، حيث تعرضت مدينة درازدن التاريخية التي كانت تفتقر للمنشآت العسكرية الكبرى لقصف جوي حارق ومكثف أدى لتدميرها تماماً ومقتل قرابة 25,000 مدني، في خطوة اعتبرها الكثيرون من الباحثين جريمة حرب واضحة لا مبرر استراتيجياً لها. مع اقتراب الحرب العالمية الثانية من نهايتها واستسلام ألمانيا في مايو من عام 1945، حظي وينستون تشرشل بشعبية جارفة كقائد قاد بلاده من حافة الانهيار إلى النصر، غير أن هذه الهالة البطولية لم تشفع له في صناديق الاقتراع، إذ صدم الشعب البريطاني المراقبين في يوليو من العام نفسه بحجب ثقته في حزب المحافظين في الانتخابات العامة، واختار بدلاً منه حزب العمال بقيادة كليمنت آتلي، رغبة من الناخبين في التركيز على إعادة الإعمار والتنمية الاقتصادية
بعد سنوات التقشف. تقبل تشرشل هذه النتيجة بروح رياضية، وانسحب إلى مقاعد المعارضة، مستثمراً وقته في تأليف موسوعته الشهيرة عن الحرب العالمية الثانية، والتي نال عنها لاحقاً جائزة نوبل في الأدب عام 1953. وفي عام 1951 نجح حزب المحافظين في الفوز مجدداً، ليعود تشرشل إلى رئاسة الوزراء وهو في 77 من عمره، متزامناً مع ارتقاء الملكة إليزابيث الثانية العرش، حيث شكل لها مرشداً سياسياً ومستشاراً استراتيجياً في بداية عهدها. عانى تشرشل في هذه المرحلة من تدهور مستمر في حالته الصحية، إذ لاحقته جلطات دماغية وأزمات قلبية متكررة منذ مطلع الأربعينيات. ورغم تقدمه في السن ونمط حياته المرهق، إلا أنه استمر في منصبه حتى أجبرته جلطة حادة على تقديم استقالته في أبريل من عام 1955، مسلماً دفة القيادة لتلميذه ووزير خارجيته أنتوني إيدن. أمضى تشرشل العقد الأخير من عمره في عزلة هادئة بمنزله الريفي برفقة زوجته كليمنتين، متفرغاً لممارسة هوايته في الرسم والكتابة، حتى وافته المنية في 24 من يناير لعام 1965. أقيمت له جنازة رسمية مهيبة وحافلة، حضرها ملوك ورؤساء من مختلف أنحاء العالم، لتطوى بوفاته صفحة واحد من أكثر القادة السياسيين إثارة للجدل في التاريخ الحديث، تاركاً إرثاً يوازن بين الحنكة العسكرية في مواجهة الفاشية والقرارات الاستراتيجية الصارمة التي تركت ندوباً عميقة في مناطق عدة.